monde, j'espère que vous allez bien. Donc je vous retrouve sur une nouvelle vidéo. Donc je sais que ça fait vraiment longtemps que je partage معكم حتى شي حاجه. Donc قلت علاش لا ندير لكم une première vidéo et si ça vous plaît, pourquoi pas continuer sur YouTube. قلت لكم une de mes favoris vidéos à filmer اللي هي les achats. كنبارطاجي معكم شنو شريت. كنبارطاجي معكم mon avis sur des produits اللي كنت ديجا شريتهم ديجا خدمت بهم ولا اللي بديت كنخدم بهم ديجا. Donc voilà, donc c'était une vidéo similaire الوحده اللي كنت درتها sur Instagram. D'ailleurs, si vous êtes nouvelle sur ma chaîne, ma petite chaîne qui fait une toute petite communauté, donc je vous invite à me suivre sur Instagram. حيت كاينه واحد لا فيديو اللي فين هضرت على دي برودوي et d'ailleurs j'essaie de partager وقت ما قدرت partager sur Instagram. d'ailleurs كنحس براسي شويه بيزار في هاد لا فيديو مع شحال هادي ما حطيت une caméra بحال هكا باش نفيلمي mais bon. Les produits, je ne classifie pas sous forme de skincare, etc. Parce que moi d'ailleurs, je ne sais pas si je parce qu'une fois que je les ai donc je ne classifie pas. Donc il y a la parapharmacie, parapher les produits, Yves Rocher, Beauty Bay, Sephora, bien sûr, et Kiko. Voilà. Donc, أول حاجة غنبداو هي la parapharmacie parce que je sais que parapharmacie pas forcément le boulot de faire des produits. Bien sûr faire la brosse à dents mais عندي لاش نوريها لكم parce que ça sert à rien. أنا عندي la peau sèche et la peau ديال mon corps حتى هي sèche. Donc qui a tendance في l'hiver ليك شوية كتبدا تقشر إلا ما اعتنيتش بها نهائيا وفي الصيف كتكون شوية normal juste pour le savoir حيت هاد les produits كاملين اللي غنهضر لكم عليهم c'est pour les produits pour ma peau. Donc إلا عندكم la peau بحالي غادي تستافدوا إلا ما عندكمش صاحبتكم ولا هذا تقدروا تبارطاجيو معاها. Donc la première crème que j'ai achetée هي هاد la crème nutrition de chez Lierac. Donc إلا ما كنتوش كتقدروا تشوفوها غادي نحاول ندير لكم des petites photos comme ça ici avec le prix. Donc هذا c'est un lait de corps. C'est la première fois que je l'achète ou je l'ai déjà utilisé, j'ai commencé à l'utiliser. صراحة حسيت بيه كريم عادي بحال اي كريم. سي جوست كو هذيك السيده اللي كانت في لابارافارماسي قالت لي بلي دونك انا جو كونساي هذه حيت قلت لها جو شيرش با شي حاجه تكون غاليه بزاف. دونك elle m'a conseillé d'acheter هاد لا كريم sauf que قالت لي واحد الحاجه اللي ما لقيتهاش هي لا رياليتي. قالت لي بلي وان بامب منين دهنها للطونكور غتحسي بليدغاتاسيون الوغ كو نون ملي كنديرها كنحس بمون كور كيشربها دغيا. دونك سي سوا كو ما بو il est tellement sèche que une fois كندير لها شويه ديال لا كريم كتشربها ولا ان هاد لا كريم عاديه. Alors le deuxième produit اللي غنهضر لكم عليه هي l'eau micellaire de chez Jean-Zac. Donc الا كتعرفوني sur Instagram ديما كنت كنبارطاجي معكم l'eau micellaire ديال بيوديرما. كنت غنقول لكم بيوتي باي بيوديرما. كنستعمل لو ميسلير ديالها وتيلمون استعملت نقدر نكون وصلت حتى لشي 3 ديال البارلز. دونك هاد المره قلت علاش لا ما ناخذش جون زاك باسكو جون زاك سي اون بون مارك pour voilà les skincare etc. Donc انا ديجا مجربه ليهم le gel nettoyant plutôt. Donc قلت غنشري معاه لو ميسلير et voir ce que ça donne. غنجربو today pour me démaquiller justement et je vous dirai par la suite. Dernier produit اللي خديت هي هاد لا كريم. جو بونس ما تقدروش تشوفوها بزاف ديال الناس هضروا فيها. دايوغ الا كنتو كيعجبكم تيك توك بحالي دونك انا جادور تيك توك كيهضروا بزاف على دي كريم كيديروا لهم اشهار بزاف. بيان سور سي اون بلاتفورم بحال اي بلاتفورم وهضروا بزاف على هاد بيغمنت بيو دو شي بيوديرما. Donc هادي c'est pour les taches noires, les zones sensibles, que ce soit les aisselles ou les zones intimes, etc. Soins éclaircissants ciblés. Donc أنا مازال ما جربتهاش. Donc I really have big hopes أنها تكون زوينة. Et de chez Kiko خديت pas mal de choses parce que إلا عرفتو Kiko NYX حتى هما سي دي دو مارك اللي كيكونوا شويه ان كونكورونس وبجوج بيهم كيديروا تقريبا هاد الميم اوفر ديال 3 اشتي 3 اوفر ايتترا. انا كنصحكم الا كنتو سي فوز ايت انتريسي بهاد لي برودوي اللي غنبارطاجي معكم انكم تاخذوهم اشا اون لين. علاش؟ حيتاش بزاف ديال لي برودوي كيكونوا زوينين عندهم سور لو سيت مي ما كتلقاوهمش في لو ماغازان. Donc c'est mieux de le faire en ligne. Donc la base bien sûr de chez Kiko ديما كناخذ لو ديسولفون ديالهم. فايته خدمت بواحد بالموف دونك انا خديت هاد المره البلو اي اون ميم طون خديت مع هادشي خديت الفيكساتور دو فيرني. نورمالمون سي با ان فيكساتور اللي جو شيرشي بلوتو سيش نيل بوليش سي سا سدي جو سي با سي سا سدي كوم سا مي وصراحه هو اللي جربت اليوم. المهم الفيرني ديالي ما زوينش وما مصاوبش مزيان غير بزاف درتو اي فريمون كنحاول نزرب باسكو عارفين لا محال دونك ما كيبقاش الضو كيبان في لي فيديو. Donc je l'ai testé في ايديا et bien sûr que دغيا يعني même pas less than 1 minute وضفاري كلهم نشفوا. Donc je vous conseille parce que هاد لو برودوي كنحتاجوه بزاف كنكونوا زربانين باغي نخرجوا عندنا شي لا ما يدار
وكتكوني دهنه الفيرني ديالك وكتكوني زربانه دونك فورسيمون كيتجلخ لك ولا ايتترا il va juste vous aider à gagner plus de temps surtout que انا تبارك الله ثقيله. alors le prochain produit هو هاد البلاش سي ان بلاش غزال كنت شفتو عند سكينه دونك ما كوبين سميتو Lost in Amalfi shade 3 morning kiss vraiment غزال بزاف دونك ديجا جربتو عندها وي جو بونس كو كيجي مع everyone سبيشالي كو عنده شويه ديال الهايلايت فيه دونك سي توب. Chez Kiko toujours, خديت un râle. D'ailleurs, je pense que les râles ما غنحلوهمش ليكم كاملين parce que قلت ندير لكم une vidéo à part parce que le râle من الأحسن c'est vrai مزيان نشوفوه en photo ولا نهضر لكم عليه mais le meilleur c'est de le voir sur les lèvres et bien sûr que la base chez Kiko هما les vernis. D'ailleurs أنا صراحة les vernis ديالهم كيجيوني زوينين زعما ماشي des vernis اللي غديريهم وما غيتحيدوش ليك mais des vernis كيكون عندهم des fois des couleurs زوينين. Autre chose اللي حتى هي اكتشفتها pour Kiko كتمشيو عندهم المغازان كتلقاو لا غام ديال لي شوا دي كولور دو فيرني قليله بارابور هذوك اللي كيكونوا كبار بحال هذا كومباريزون شفتوه هذا il est plus cher وهذا صغر منه دونك تماك عندهم plus de couleurs à vous proposer que انه تشريو من المغازان. Chez Sephora en fait je disais que خديت des produits et d'ailleurs si vous le savez كان l'anniversaire ديالي في le mois ديال نوفمبر donc j'avais reçu من صحاباتي الغزالات اللي كنبوسهم des cadeaux غزالين et je pense c'était de chez Sephora en tout cas هاد لي produits اللي غنهضر لكم عليهم حتى هما كانوا من Sephora. Premièrement هاد le sérum de chez Lancôme غنحط لكم la photo ديالو donc il est juste magnifique. Ou donc يلا حليتو اليوم en fait هو اللي درتو في mon teint. Je sais pas si vous arrivez à voir de skin vraiment il est magnifique pour le teint. et هاد la crème ديال لانكوم اللي كتجي مع هذا donc parce que en fait c'est la même gamme. هاد la crème ديال هي غزاله بزاف في لي فيديو سكين كير اللي كندير في انستغرام كنت ديما كنخدم بهاد la crème حتى هي بزاف parce que elle est juste magnifique. donc هاد les deux produits de top. هاد اولابليكس هاد لو سوان ديال لي شوفو دونك مازال ما استعملتوش. باغ كونطخ جو سوي فريمون كونطونط من لو روندو ديال شعري ما مصوبش بزاف يعني نشفتو البارح بالسيشوار وديما كندير ليه الضفيره دونك عجبني لو روندو ديالو صراحه مي ما درتش اولابليكس. هاد درت ان اوتر سوان. اون فا كونتينيي مع سيفورا لي برودوي كو انا شريت لراسي. alors de chez Fenty Beauty j'ai pris هاد الماتش سيك يعني سي ان كونتورينغ وسمعت عليه بزاف وفايت لي جربته كان عجبني بزاف باسكو ديجا عندي واحد دو شي اناستازيا وصراحه ماشي ما عجبنيش سي جوست لو بروبليم كو جي سي لا كولور ما كانتش جات مع الوجه ديالي. دايوغ هو اللي دايره دابا ماشي فانتي دايره اناستازيا مي ما قويتوش بزاف سي بور سا كنحس به بلي جا مع وجهي مي ان فيت الشيد ديالو ما جاتش معايا. باغ كونطخ هذا غنجربو غادي نهضر لكم عليه. ديت هاد الفيكسين سبراي دو شي اوربان ديكي غتكونوا سمعتوا عليه بزاف كتلقاو بزاف ديال لي ميك اب ارتست كيديروه دونك قلت اي ريلي نيد تو تراي. دو شي شارلوت تيلبوري اللي هي واحد لا مارك غزاله بزاف. جي بري هاد لي دو ميني برودكتس دونك هاد لو ميني بيلو تولك هاد لا مارك اللي تري كونو ديال لي رال الروج على ليفر ديالها مع لو كرايون. دايوغ هادي اللي باش تشهرات بزاف شارلوت تيلبوري. خديت هاد الميني qui est très petit. هانتوما كيما كتشوفوا شوفوا my hand شوفوا هي donc elle est trop petite mais جربتها ديجا كانت عجبتني دونك جو سي با واش الشيد مازال غتجيني ولا لا حيت خديت الشيد 2 so I will tell you. et j'ai acheté pour la première fois de la marque Natasha Denona. هذه ما كنتش كنعرفها نهائيا c'était juste par coïncidence كنت كنقلب على ان برونزر باسكو شحال هادي عندي ديال تحت وصراحه ديال الطخط il est pas mal يعني pas mal pour son prix. ملي كتقلبوا على شي حاجه اللي it's different style pour تجربوا ولا شي حاجه قلت غناخذ ان ميني كيت. اي دايوغ غتشوفوني بلي خديت بزاف ديال لي ميني برودوي راهم صغيورين بزاف مي قلت حيتاش ديجا جربت ناخذ اون بودر كبيره ديال هدى بيوتي مثلا كانت كبيره بزاف ولحد الان باقا عندي ومازال ما كملتهاش دونك جو مسو دي واي نوت نبدا ناخذ غير داكشي لي ميني اي فورسيمون غيدور العام غيكونوا يلاه بداو كيساليو باسكو دو توت فاصون انا ما كنديرش الميك اب هافي every single day كنديرو once a week if not des fois twice a week مي في الايام العاديه ما كنديرش الميك اب نهائيا ولا كندير شي حاجه اللي فريمون خفيفه que ça soit skincare ولا whatever. et pour en finir Sephora dans la gamme skincare خديت هاد les deux produits donc هذا la neige
La Neige, c'est une marque que j'adore. D'ailleurs, quand je vous ai la crème hydratante les yeux, le contour des yeux. وهذه خديتها lip balm. D'ailleurs, lip balm ديالهم كلهم فنين. خديت de chez Mario Badescu هاد la crème ديال contour des yeux. Mario Badescu fait جربت les produits ديالهم جوج اللي عقلتو في l'autre vidéo. C'était pour l'hydratation des lèvres et pour spray ديال الوجه اللي كيكون ماورد. Donc j'étais de passage ودزت من حدا Yves Rocher. Donc Yves Rocher كتفكرني في لا مارك ديال الصغر باسكو دو شي Yves Rocher كنت كنشري بزاف ديال لي برودوي ولا الا عقلتو كان واحد لي بارفان صغيورين ديال الفاني جو بونس باقيين كيتباعوا. دونك هذيك هي لا بروميير مارك اللي ملي كنت صغيره كانت ما سور ولا ما مير اللي كانوا كيشريو لي منهم. جي بري ان فيت هاد لي دو بارلز. دونك وحده ديال البان دوش ووحده ديال الكريم دو كور غزالين بزاف. خديت مانيوليا وايتي et خديت vanille bourbon calé et vraiment jusqu'à présent j'ai jamais senti un bain douche غزال وريحته فنه كهذا pour le moment parce que عندي même ديال لانكوم حتى هو رائع n'en parlons pas mais حتى هذا فن بزاف si vous cherchez شي حاجه qui soit moins cher. donc هذا زوين بزاف مورا ما ابليكيتو مورا الكوماج فريمون عطاني واحد ليفي très doux في la peau etc. Pour en finir غندوزو la marque Beauty Bay. donc première chose اللي دابا انا كنزيد نكتشف انني راه تبارك الله شحال خديت pour le corps زعما كهيدراتاسيون etc. donc خديت هاد لا غام ديال CeraVe. CeraVe c'est une gamme اللي فريمون حتى هي مشهوره بزاف الناس كيستعملوها que ça soit pour le prix ديالها et même pour l'hydratation ديالها. انا ملي كنت مشيت للمغرب ان فيت كانوا خواتاتي شراو سيرافي ك جيل نيتوايون بور لو فيزاج وانا ما كنتش جبت ديالي دونك كنت كنستعمل معاهم وفريمون زوين فريمون il était bien و لو بري ديالو ما غاليش بزاف. par contre j'avais jamais essayé la crème hydratante ديالهم mais هاد المره j'ai pris en fait هاد le gel soothing cleanser pour le corps for dry rough bumpy skin. باش نقول لكم علاش خديت ان فيت هاد لا غام. الناس اللي مثلا ملي كيستعملوا بزاف الغازوار باسكو ا مومون دوني بيان سور كنا كنبغيو نزربو دونك كنديروا الغازوار دونك كتحسوا بلا بو ديالكم كتولي فيها شويه النقيطات حمرين. دونك جي ريغاردي بليزيور فيديو كانت واحد البنت كتنصح باللي تاخذوا تاخذوا ان فيت سيتي بلوس لا كريم. دونك انا قلت علاش لا ناخذهم بجوج اي جو في فوار سكو سا دون. exfoliate softens and smooth rough skin. exfolie, adoucit et lisse les rugosités et de restaurer la barrière cutanée. المهم كتعرفوا ديما لي برودوي كيبيعوا لينا بزاف ديال الهضره دونك سا ريست ا تيستي اي ابري ا تيستي افوا حيت نقدر نتيستيها انا ما تعجبنيش تيستي اون اوتر بيرسون او تعجبها. جي بري هاد الماسكارا دو شي مايبلين صراحه ما عنديش شفار كتاف وجربت بزاف ديال لي ماسكارا. جافي في سور تيك توك بزاف الناس كيشكروا مايبلين حيت خرجت واحد لي دو غام ديال لي ماسكارا ومشيت قلبت على واحد البنت اللي كدير الماسكارا وكتعطيك ليفي ديال كل ماسكارا واش كطول واش كيتلاصقوا الشفار ايتترا. وانا هذه هي سيل كو جو ريشيرشي دونك مازال ما جربتهاش صراحه. اف اي دو سي فوز انتريسي ندير لكم واحد الميك اب يكون ناتشورال وما يكونش دايره ايلاشز وداكشي ونستعمل لكم هذه باش تشوفوا لو روندو ديالها في ميزيو. dites-le moi. خديت هاد لي دوز اكسسوار دونك هذا بروش ديال الهايلايتر وهاد البيوتي بلندر دونك نحاول نجرب لا بروشين فوا بها الميك اب توسي. de toute façon elle est pas chère. Et pour en finir, j'ai acheté les two lipsticks que I'm so excited to try. C'est de la marque Smitador Beauty. Donc مشتو عندي pas mal de râles. قلت صراحة ce soir نجربهم لكم في notre vidéo ولا في reel whatever. Et ما عرفتش شفتوا الميك اب d'aujourd'hui. It's a rosy pink. درتو في voilà. Donc la vidéo se termine ici. D'ailleurs حسيت براسي هضرت بزاف et vraiment ça fait trop longtemps que ما فيلميت شي حاجه ابار الا بنت في شي فلوق ديال صحاباتي اللي صوروهم etc. mais قلت je vais faire quand même une vidéo parce que j'adore tout ce qui est des produits nouveaux etc. ونهضر لكم عليهم. donc si ça vous a plu n'hésitez pas à me laisser des likes des commentaires pour m'encourager وتقولوا لي les suggestions ديال شنو بغيتو تشوفوا que ça soit des make-up tutoriels que ça soit نهضر لكم على my favorite products on the skin ولا on the makeup. شي تحيه دابا parlant de الحوايج اللي شريت en fait j'ai acheté هاد la robe اللي ما وريتها لكمش wait. j'ai pris هاد la robe de chez PLT. le seul souci c'est que كيما شفتوا ما كترسمش كتر. Je sais pas pourquoi جاتني شويه كبيره. So that's it. Donc j'espère que ça vous a plu. Donc on se retrouve pour une prochaine vidéo.